يا بعد روحي ربي يحفظكم بحفظه ويرجعكم سالمين وغانمين. كبرتوا يا كيف تمشي الأيام؟ لسه أحسها كأنها أمس. أتذكركم في فرح اللي يكبر فينا عام بعد عام ويكبركم عام بعد عام. أذكركم بكل براءتكم وشقاوتكم اللي تغمر قلبي هنا. أذكركم في تجاربكم الجديدة، في أول صفحة لكم في كتاب الهمة. أذكركم في أسئلتكم البريئة اللي تحاولوا تفهموا العالم بيها وتبدأوا فيها مشواركم الذاتي مع التجربة والخطأ، وهمتكم اللي كانت دايماً تتدخل وتنقذكم من الاستسلام. أتذكركم في محاولاتكم إنكم تكونوا الخير لكل اللي حولكم، في دهشتكم من المعرفة وسهركم لهالليالي الطويلة عشان تكونوا مستعدين لأي فرصة تفوق. كبرتوا وكبرت الهمة فيكم، وكبر مثلها الشوق فينا. عمر بين اليوم اللي كنا نحلم فيه إنكم ترفعوا في رأس الوطن باجتهادكم، واليوم اللي تحقق فيه حلمنا. بالهمة ذوبتوا الحواجز ولان لكم كل الصعب، وانتي بالذات بهمتك غيرتي نظرة العالم لك ولنا، وبهمتك رفعتي راسنا وراس الوطن. يحق لنا نفتخر فيك.